قلنا الأخ زاد في بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة مباراة شبيبة الثورة واتحاد العاصمة في البطولة الوطنية المحترفة الأولى، ارتأينا أن نتقدم نحن لجنة أنصار شبيبة الثورة وأهل منطقة الثورة بأحر التعازي إلى أهالي الفاقدين سفيان وسيف الدين، متمنين من الله عز وجل أن يسكنهم فسيح جناته وأن يلهم ذويهم الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. شكرا.